سلام سلام حبيبات قلبي، واش راكم؟ واش حوالكم؟ صحة لاباس؟ الحمد لله. نبداو على بركة الله البنات. ارواحوا هنا نوريلكم واش راني داية دراوات في داك الجهاز اللي ما بغاش يكمل، وانتوما قولولي كي راكم دايرين. من وين وانايا غير نجهز، قسما بالله لا راني في عامين ومازال ما كملت. بعدك هادو يامات تضرب لي في الراس، وليت نقول هي اللي ديتها صح اللي ما ديتهاش صاي. انا بين كنت غير نجري مور جهاز جهاز، يو كل ما نخلص دوك الدراهم جهاز يديروا هكا نصيبهم كملوا. شو هذا حتى كرهت، وليت نقول هو انا دوك الدراهم يبيعوا غير في جهاز، الناس تدي الحدايد وانا ندي غير الشراميط. والله لاني sérieux، والله كارثة وصايب. والله الله يفرحنا البنات، والله يوصلنا لهذاك النهار. زعما صح صح الحاجة راهي صعيبة بزاف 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 باش الواحد، surtout الواحد كي يكون وحده باش يجهز، كارثة وصايب. المهم البنات انا هنا انا خياطة كما تعرفوني، انا خياطة. المهم انا خيطت الدراوات تاوعي الحمد لله، وهذه حاجة بزاف مليحة. وحدة كي تكون عندها حرفة في يدها سما طيق تعاون روحها. انا كي كنت نخيط ما نقصت على روحي بزاف، تنجموا تقولوا خيطت 7 دراوات ولا 8 بيهم ب les pièces تاعهم، فهمتوا؟ سيريات هكا زعما نسيت كي يقولوا له. هي خيطتهم زعما وحدي، سما لا بغات، ماشي مخيطة واو، mais المهم سلكتها وصاي. المهم يتفرشوا وصاي. هي زعما نقصت شوية على روحي parce que هما وحدهم يديروا بالك 250 هكا normalement. هذيك هي انتي تشريهم غير الكتان يطيح لك عند 150 هكا maximum، قول هي قل، ça dépend على حسب الكتان. انا شريت غير تاع 20 mille اختي، هذا ما عنديش غير تاع 20 mille متر. لكن ما هذا تاع هذا اللي راكم تشوفوا فيه تاع لاكوست، ديت واحد برك تاع رجاله تاع لاكوست. هذا اللي ديته تاع رجاله خلصته 25 mille متر وقال له 30 mille. ايوا المهم هادو سرابيت درتهم في باطا كيما هاك، شريت سرابيت غير من رخاص، لا غالب اختي ما عنديش. شريت هاد السرابيت درتهم في باطا هكا خلصتهم 30 mille وقيله ولا 25. المهم بصح شابين ملاح. وهنا راني دايرة ليزار، ليزار كنت خيطته هداك الابيض شريته بالميطره، وراني دايرته في ال gris هذا، لا في ال marron، وهذا في ال rose. وكاين ليزار اللي شريته ابيض كنت شريته هيا ودرت له غير les panneaux تاعو. كنت نوريكم les panneaux هنايا، نحط لكم الفوطو تاعهم. خيطتهم تاني كيما كان الحال قالت لك شغل خيطهم هي c'est vrai جاوني شوية، شريت شغل خياطتهم كتانهم نقاملي عند 200 et quelques زعما بصح شغل جايين واسعين، فهمتو؟ parce que دروك لاهم يتباعو 150 وجايين غير هكا شريط صغير، ما با مي غيطولكش غاية، بصح كي خيطتهم خير. المهم ديت هذا الدرا تاع القلوب، ديت هذاك الدرا اللي شفتوه الابيض شباب، ديت هذا في ال rose تاني شباب، هذا تاني شباب. وانا شا درت دوك هذا كيما هاد ال rose شي يجي معاه دراوس ابيض، يجي معاه rose، يجي معاه فهمتو، يجي معاه داك الموفارة، يجي معاه كرونة، واه الاحمر. المهم انا شا درت قضبت كل كتان اللي فيه زعما شحال من ال couleur هكا يتكاسى مع شحال من الدراوس. هيا شريت تما شغل نفس الصوالح، فهمتو؟ غير دوك الدراوس نحطهم من هادي جا خلطي وخلطي صاي شي قدك والله. هيا هذه هي البنات، شوفوا انا شغل درت غير كيما هكا صاي، ودرت هذا ال noir. شوفوا كيما هذا noir، هذا فيه ال noir وفيه الموطارد وفيه ال gris. سما هنا تنجمي ديري طراوس موطارد، انا نديرها في الموطارد وعندي في ال noir، ونجم تاني ندير في ال gris، فهمتوا؟ كيما هذا يجي معاه ال rose، يجي معاه الابيض، يجي معاه ال noir تاني. سما وانا راه عندي déjà دراوس noir، سما دراوس noir نديرها مع هذا، نديرها مع داك الكحل اللي راه تحته مع، فهمتوا؟ كيما هكا وصاي. المهم انا شغل قلت ندير كيما هكا فطعم نقول شنو نكثر على روحي والله بزاف. لا هادو قاموا لي كنت خاطره نشري نخطف بخيطهم وها قلبي. هاي شغل كنت نخدم، هي نشري نجيب عجبني كتانية، نشري ميطراش، نشري وعمرت واحد السلة تقديه. نهار اللي جيت نخيطهم عجزت عليهم، بديت غير بالدراوس من كفة كفة، بديت نكفف كفة كفة. ومن بعد كينا باش دوك مخايط كل يوم كل سمانة نخيط زوج مخايد. والله العظيم قلت لي ماما باك استعينتي عليهم ولا حاجة، ما حسيناش. المهم البنات هي انا ديت هادو الدراوات كي من هكا صاي، وهذا في اي، وكنت كي نخدم كنت نخدم عند واحد الحاجة تبع قش تاع هكا تاع خياطة. اي مين نصيب وحدة هكا هبلت على، اسمحوا لي والله. كنت كي نشوف هكا وحدة، شوفوا داك الكتان كاع ما نكونش ديتها فيه، وانا غير نشوف وحدة عجبها وكاع، وانا شغل تقول لي تكلي تقول لي زعما مش عارفه كتبان لي في راسي، انا تينا كي تخرج من هنا نقطع من هنا ندي. أوه يا ربي والله ماشي غيره ولا حسد ولا غير هكا، مش عارفه كتبان لي والله العظيم. هي شغل راني لاين فيه في داك الكراطين، هادو الكراطين كنت شريتهم 12000، كنت شريتهم واحد الخطرة كنا في groupe تاع بنات، هيا درنا شوية شوية درنا بالتوصيل، جبنا quantité وقسمناها، كل وحدة دات شحال، انا جاوني 110000 راني عاقلة، جبت 10. هذه هي. خطرات شنو نقول، والدراوات بزاف وقيلا اكثر من 10، اكثر من 7 وقيلا راني دايرة اكثر. شغل مين مانيش دايرت لهم دراوس، شغل راني خادمه الدراوات ومخايد وحدهم، قلت لكم دراوس وحدهم، سما شغل ما غاديش يجوني في القوابس. هي قلت بالك نصهم نخليهم في كاش فاليزه، وندير غير هكا الباينين نديرهم في قوابس تاع 5 ولا. ايوا هادوك تاع لي زورا درتهم تاني تما وسرابيت صاي. اش بنديرو حنبوكم والله. هذه هي البنات، وانتوما قولوا لي وين راكم واصلين وين ما راكمش واصلين. اي البنات شوفوا، انا زعما انا من مستغانم، اي شيره من المستغانم وباغيه زعما تخيط هكا les draps هادو زعما تاع السباغوغ زعما هكا، وتكون عروسه تكون قليله وكاع، هي ترسل لي والله زعما نخيط لهم. شوفي ما غاديش نقول لك خيطهم لك gratuit، la vérité انا تاني عندي وقتي وعندي، بصح راح ندير معاك سومه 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 بزاف رخيصة والله، صدقه عليا وصاي. ما غادي بصح انتي شري لي الكتان وانا نخدم لك غير خياطتي، زعما غادي نخدمها لك بسومه بزاف ناقصه، كاع هادو نخدمهم لك بسومه ناقصه، فهمتي؟ اي بصح finition زعما مليحة، ما غاديش نقول لك انا finition تاعي واو، mais مقبولة زعما كاي، زعما نقول لك انا خياطة تاعي زعما تاع كيما اللي في ال marché normal، ماشي مدرحه بزاف بصح مقبولة. la vérité انا هادو ما خيطتهمش finition واو، ها نجيكم التالي، بصح زعما كي تفرشوا يبانو شابين. وخياطة زعما خياطة تاعي كيما نقولوا هكا خياطة زعما شابه، بصح كيما نقولوا المهم خياطة شابه مليحة مقبولة. اي انا نعرف نخيط مالكم. المهم هادي مخدة ثاني عمرتها، ايوا درتهم لي جوتي وحده من وحده من الزوجة، كنت مازال ما عمرتهاش شابه. هذه هي البنات. ايوا هذا هو الفراش اللي نديت، راكم تشوفوا زعما. وهادو زوج قطنيات خفاف شريتهم 100000، وحده ليا وحده للزوج الكريم باش نلعبوا ماتشي ماتشي. المهم وكنت شريت هادو المخايد تاني شابين بزاف عجبوني، جايين تاع شتاكا. وكانت عندي واحد القطنيه gris قلت نكسيهم معاها، ما قال ما يتكسرش mais normal normal normal. اي على بالكم هذيك المثالية اللي راكم دايرها في راسكم هذيك مكاش منها والله العظيم. يجي نهار تطيزاك فهمتي. انا مش عطاكم في الطاقة السلبية، mais زعما ما تتوقعوش دوك التوقعات واو غادي وغادي وغادي كلشي stable normal. هذه هي الحياة، من داك تكون الدعوة مخربشه، من داك تكوني بطاقة ايجابية وكاع فهمتوا. انا قلت هادو نكاسيهم هكا في رحبه وما نعرفت. وهذا couette خيطتها روحي style couvre-lit شابه مليحة زعما مقبولة وصاي شابه شابه، ما كاش هادي مقبولة وسط هذيك الكلمة هادي. المهم خيطتها روحي ايوا، وخدمت لها مخايدها ما جبتهمش. وهادي sortie تبع البنات كنت شريتها، هادي sortie تبع كنت شريتها 600000، qualité شابه مليحة. بصح العفسة الاولى شادت انا رحت فيرسيت للسيد، فيرسيت له 200 واحد الحانوت ايوا، وقلت له من عشرة نكمل لك عليها، دراهمي كانوا كملوا، كي خلصت زدت جبت 400000 خلصتها وجبتها. وهذه قطنيه كنت شريتها تاني 400000 وقيله ولا 480، شابه تاني في الموف، ما قيمة نبغيش الموف غير جبتها صاي. المهم مليحة. ايوا هادي القطنية شابة 5 pièces، هادي شابة بزاف، هادي 5 pièces وفي ال grenat تهبل تهبل هكا فيها نجوم، شابة شابة. انا تقطعت لي، معليش معليش، العين واعرة. شافوني جواري كنت مدخلتها للدار. راني نزعق البنات. هاي هادي شابة شغل، شوفوا les styles تاعها كي تجي زوج مخايد وزوج les sandales قطنية، دامك حسبتو. هادي هي. ايوا نتوما البنات قولوا لي شكون دايرين فيها في les commentaires، كاش حواله. شوفوا لي هاد ال couvre اللي كنت شريته، هو اول couvre اللي شريته هو هذا، شريت غير واحد ما نزيدش نشري، نكتب عليكم. انا في الصيف نبغي les draps، وغادي نزيد نخيط parce que كيما قلت لكم انا خيط رسمه، ان شاء الله يا ربي حتى توفقني وتقدرني حوجي العين. ايا بصح les couvrelets ما متحقمش غير مناسبة عيد ولا كاش فرحة ولا تفرشيه وصاي. شفت خواتاتي ما استغلوهمش. هيا المهم حتى لهنا نكون كملت la vidéo، وصلنا الى نهاية la vidéo يا البنات. ما تنساوش تخلوا لي رايكم و j'aime و commentaire احسن كيفكم. هذه هي البنات، bye. ولا لقيت التفاعل تاعكم وعجبكم la vidéo، راح نحط لكم الفيديو تاع الملابس تاعي اللي بزاف شباب، فيه القفاطن والتصديره وصوالح وعفايس. هذه هي، bye bye.